بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة إن شاء الله بإذن الله هنشتغل مع بعض The Prisoner of Zenda، الحلقة رقم 6، يبقى chapter 6. انتهينا مع بعض في نهاية chapter 5 إن راسندل decided، خد قرار خلاص to rescue the king، the real king. واتفقنا مع بعض إن راسندل حاطط في دماغه كده ان 90% أو 99% ان he wouldn't come back، مش هيرجع. معنى كده ان مايكل and his men would kill him، هيقتلوه، وبالتالي kill the real king ويتخلصوا من سبت and فريتز. لكن هو عارف كده، وفي نفس الوقت عارف ان مش معقول هيبقى النتيجة ان انا اروح اموت ومفيش مقابل، يعني كمان يقتلني وكمان يتكافئ ويتجوز فلافيا ويبقى الكينج. طيب اعمل ايه؟ حاجة من الاتنين، يا انقذ الريال كينج ويبقى انا عملت اللي عليا، يا اما حتى لو هموت مايكل ما يبقاش ملك ابدا. عشان كده هنعرف في شابتر 6 ازاي هيضمن ان مايكل ما يقدرش يبقى كينج حتى لو ريسندل وريال كينج ماتوا. تعالى نقرا مع بعض زي ما تعودنا، ونقرا الفوكابولاريز، المفردات بتاعت شابتر 6. نقرا مع بعض كده. uncover، look forward to، legally، formal، mention، brave، set free. وعندنا كلمة مهمة جدا مع كلمة set free اسمها release. trust، belong، ودايما belong to. duties، go hunting. chains، cut into. secrets، recognize. illness، criminal. speech، arrival. loyal، والكلمة دي مهمة جدا، الكلمة وعكسها، علشان ممكن يجي لي في الامتحان يقول لي اثبت ان راسندل loyal، او اثبت ان روبرت مش loyal. prisoner، relative، whatever. hunt، different. candles. الشابتر ده او القصة كلها ما فيهاش ولا نور لايت، ولا فيها تورش استخدام البطارية كشاف. دايما بستخدم الكاندلز وبتيجي في الامتحانات كتير. drawbridge، wicked. spy، in trouble. injury، generous. miracle، address. upstairs، bring. prove، way. area، encouragement. trick، stab. borders، bullet. woods، get off. forgive. attack. pipe. betray. تعالوا بقى نعرف الحدوتة اللي موجودة زي ما تعودنا مع بعض. عبارة عن محادثة بين الشخصيات اللي موجودة. يمكن في بعض الشابترز اللي بعد كده هنحاول ناخدها سين وجيم، وبرضه هنشرحها بالتفصيل بالانجليزي والعربي. راسندل was talking to the marshal. اتفقنا مع بعض ان راسندل عاوز يضمن ان لو حصل له حاجة مايكل ما يبقاش كينج. عمل ايه؟ واحد، زيارة الى المارشال. المارشال اسمه مارشال
استراكنتش. راسندل وبيتكلم مع بيقول له you must promise اوعدني that you will protect Princess Flavia from the Duke. بيفهمه وخد بالك لازم تحمي فلافيا من ديوك مايكل. As you know his mother was not royal لأن والدة ديوك مايكل مش رويال مش من الأسرة الملكية. He can only legally become king if he marries the princess. حل الوحيد أو الشرط الوحيد إن يبقى كينج ملك شرعي لو اتجوز برنسس فلافيا. لو ما اتجوزش برنسس فلافيا لا يمكن يبقى كينج. علشان كده مايكل حاطط في دماغه إنه kill the real king يقتل الملك الإيه؟ الحقيقي وبعدين هيتقدم لفلافيا وهتقبله متأكد. ليه؟ لأن الشعب كله البيبل هو اللي هينادي بجواز فلافيا من مايكل، واحنا عارفين ان فلافيا باتريوتيك انسانه وطنيه هتقبل بالكلام ده. ده في حاله انه محدش يعرف ان مايكل كيلد ذا ريال كينج. ركز معايا كويس. Marshall, I promise. Rasendel, now I'll write what I have just said, but my finger still hurts. هنا ماي راسندل justifies بيبرر اختلاف الخط. بقول له لسه يا اخي صباعي لسه وجعني من الإصابة. Marshall, yes sir. The writing is a little different from your usual. بعد ما كتب كده قال له خطك مختلف. I hope people know it's a real order from the king. إن شاء الله كده الناس تقتنع إن ده خطك ودي أوامرك. راسندل I trust you. أنا معتمد عليك إن أنت تقول لهم ده خطي. وطبعا المارشال كلام موثوق. The princess will be safe with me. عامة ما تقلقش يا كينج البرنسس هتبقى معايا في أمان. راسندل visited Flavia before leaving. وراح عامل زيارة لمين؟ لفلافيا يحذرها من مين؟ من مايكل عشان لما يجي يتقدم لها لو حصل حاجة ترفضه ومعاها حماية من المارشال. Flavia, so you'd prefer to hunt animals than do your duties in the capital. هنا بليم بتعاتبه بتقول له انت بتفضل تروح تعمل هانتنج تصطاد وتقضي حياتك وتترك شغل الناس الديوتيز. راسندل بيفهمها بقى the thing I hunt is a very big animal because I'll be hunting Michael. انا راح اصطاد حيوان كبير قوي. عارفه اصطاد مين؟ مايكل. في اللحظه دي فلافيا قلقت. This will be dangerous. خطر عليك. راسندل if I do not come back. عارفه يا فلافيا لو ما رجعتش you must be queen for me. لازم تبقي ملكه يعني ما تتجوزيش حد تاني. Flavia, I don't really know what's going on, but I'll do whatever right for Ruritania. عامة ما اعرفش اللي بيحصل لكن انا هبقى باتريوتيك وطنية حب بلدي هعمل الصح لروتانيا. If that means becoming the queen then so be it. لو ده معناه تبقى ابقى كوين بس مش معايا حد اوكي. Rasendel, thank you. Let's hope that's not necessary. I knew, however, that this was more than possible. يا رب ما تكونش أو مضطرين تبقى كوين مع ده مستحيل. وبدأ راسندل ياخد فريتز وسابت و some soldiers, some brave soldiers عساكر مهمة جدا وأقوياء يثق فيهم ويروح الى زندا. لكن هل راسندل هيقعد في زندا؟ لا طبعا مستحيل. هيقعد في مكان قريب من زندا. فين؟ تيرلنهام هاوس. At Tyrldenham House about 8 kilometers from Zenda. It's a large house on top of a hill in the country. It belongs to a relative of Fritz. ممكن تيجي لي في الامتحان كتير يقول لي البيت ده بتاع مين؟ قرايب عيلة فريتز.
Sabt, Fritz and Rassendel went there with strong, brave and loyal servants. راح مع عساكر مخلصة ليه. Who he trusted. He told them that Michael held a good friend of the king prisoner. لما راسندل ياخد العساكر دي او الجنود دول ويروحوا ويمكن يحاربوا مايكل، لازم يديهم سبب مقنع. قال لهم ايه بقى؟ ان مايكل محتجز واحد من اصدقاء الملك المخلصين. They knew it was their job to set him free. على طول فهموا وظيفتهم يحرروا هذا الشخص. And Michael knew about their arrival and soon 3 of the 6 visited them. على طول أول ما قعدوا في تيرن هاوس مفيش ساعة ومايكل ورجالته عرفوا، فبعت لهم 3 من رجالته. The youngest and the strongest was Robert بقيادة روبرت المخادع cunning. Robert, the Duke was sorry that you couldn't stay in his mansion. مايكل زعلان ان انت ما قدرتش تيجي تقعد عندنا في القصر بتاعنا. عامة انت عارفين ان انت ما تقدرش تيجي، وهقول لك ليه. Unfortunately, the Duke and many of his servants had a dangerous illness. ديوك مايكل ورجالته بعض الرجال عندنا عيانين وممكن تتعدي تصاب بالعدوى. عامة so it was best if you stayed away. ودي بيني وبينكم كده، ما الواحد لما يقرا القصه لازم يفهم دي. انا فهمتها ان هي توريه، من الافضل ليك تبقى بعيد. المعنى القريب تبقى بعيد عن القصر ما تجيش تقعد فيه، والمعنى البعيد اوعى تقرب من زنده على طول. راسندل I'm sorry to hear this. زعلتني يا اخي والله. I hope my brother feels better soon. ألف سلامة ليه. And one of your friends I hear Ditchard was ill. وراسندل بيستفزه. طب والرجاله اللي معاك ال6، انا سمعت ان ديتشارد مصاب. احنا اتفقنا ان ديتشارد اتصاب فين؟ لما كان في سمر هاوس بيت انطوانيت. ومين اللي اصابه؟ سبت. بص بقى روبرت، you needn't worry. ما تقلقش. Ditchard will be fine. ديتشارد يبقى تمام. راسندل good. Perhaps you'd like to stay and eat with us. ما تقعدوا تاكلوا معانا تشربوا الشاي كده وانبسطوا. Robert, you're very kind, but unfortunately we have important duties and need to go back to the castle. والله انت راجل طيب يا راسندل، بس احنا محتاجين نمشي. Rassendel, of course you do. Thank you for coming. شكرا. I look forward to seeing you all again. أنا هنتقابل تاني مش كده؟ When they had gone, Sabt said that Robert is the worst criminal of them all. سبت بص كده راسندل بعد ما مشيوا. خد بالك روبرت ده هو أسوأ مجرم فيهم، أكتر وأخطر واحد فيهم. That evening بالليل راسندل عاوز يخلص. Rassendel went with Fritz to the inn. He spent his first night in Zenda, keeping the coat cover over his face. راسندل وفريتز مغطي وشه كده وداخل زندا بقى، رايح الفندق اللي قضى فيه اول ليله. فاكرين الفندق اللي فيه المادر والدورز والبنات بتاعتها، اللي الام كانت عاوزه مين يحكم والبنت عايزه مين؟ راسندل بيكلم بقى فريتز. I have been here before. عارف يا فريتز انا جيت في المكان ده قبل كده. فريتز won't they recognize you then؟ مش هيعرفوك؟ راسندل of course طبعا. just do as I say and everything will be fine. اسمع الكلام بس وكله هيبقى تمام. the daughter البنت بقى وهي بتقدم الاكل كده
راسندل على طول uncovered his face، كشف وشه كده. البنت you are the king، انت الكينج. I remembered you، انا فاكراك. when you stayed with us، لما قضيت عندنا ليلة. خد بالك البنت لما راسندل راح اول مرة وقال لهم انا راسندل وجاي احضر الكورونيشن عندكم، ما صدقتوش، قالت ده الكينج، بس في جواها كده في نفسها عشان الريد ايه؟ الريد هير. I told my mother you were not really an Englishman. شفت؟ قلت لوالدتي ان انت مش راجل انجليزي. and that you were the king، وانت الملك. I'm sorry if we said anything bad when you stayed with us. وبتعتذر له، ممكن تكون قلنا كده كلمة مش لطيفة عليك، لان الام كانت عاوزة مايكل وانت يا كينج كنت دايما. طبعا قال له شوية كلام عليه. راسندل I'll forgive you if you promised to help us. هسامحك لو سمعت الكلام. I want to see جوهان، انا راح اشوف جوهان، عاوز اشوف جوهان. يبقى سبب زيارة راسندل لزندا هو فريتز to see جوهان. ليه؟ هنشوف. The daughter he never comes here anymore، ما بقاش يجي. he works at the castle now، ودلوقتي قاعد مقيم في القلعة شغال هناك. راسندل but you're still friends، لكن لسه انتوا أصدقاء. and you must ask to see him، ممكن تطلبي تقابليه. tell him to meet you tomorrow night at 10، خليه يقابلك بكرة بالليل الساعة 10. then bring him to our house، وهاتيه بيتنا في تيرلنهام. and tell no one that you've seen the king. do you understand؟ واوعي تقول لحد ان انت شفت الملك. فاهمة؟ the daughter you won't hurt him will you sir؟ طبعا مش هتأذيه حضرتك مش كده؟ راسندل no if he does as we ask، بس لو سمع الكلام. she agreed happily. راسندل and Fritz went back to the house. لما رجعوا الهاوس سابت was pleased. خد بالك لما البنت تروح تقول تروح تقول لجوهان الكينج عايزك، هو عارف ان الكينج محبوس، يبقى عارف ان مين اللي عايزه؟ راسندل. حاجة من الاتنين، يا يروح ويشتغل مع راسندل ضد مايكل، يا ما يروحش. تعال نشوف هيروح ولا مش هيروح. سابت so you were safe، you're safe، الحمد لله انتوا رجعتوا بأمان. ياه راسندل we are fine، احنا تمام قوي. في ايه يعني؟ why shouldn't we be، ليه ما نبقاش في امان؟ ايه اللي حصل؟ سابت as it is dangerous unless you are in a group. عارف لما تمشي لوحدك خطر، في جروب ماشي. ليه؟ one of our men was shot as he saw 3 men in the woods. واحد من الرجالات اللي بيتمشى في الغابة كده وشاف 3 بس ما نعرفش مين، ضربوه بالرصاص. ال3 دول مين؟ الطبيعي رجالة مايكل، واعتقدوا ان ده مين؟ راسندل. he is resting upstairs with a bullet in his arm، مصاب في ايه؟ برصاصة في دراعه. the next could be for you، خد بالك الرصاصة التانية ممكن تبقى ليك انت يا راسندل. Robert's visit to the house alone. روبرت رجع تاني بزيارة لوحده لراسندل، وجايب معاه عرض من مايكل. ده العرض التاني، الاولاني كان من ديتشارد، تاني مايكل. روبرت I have a message for you راسندل. شوف بيكلموا ازاي، ما بقولش يا كينج، يا راسندل انا جايب لك رسالة، زي ما تقول مش عاوزه يقبل العرض. راسندل if you don't know how to address the king my brother must find another messenger. address كتير جدا في الامتحانات، يخاطب. عارف لو مش عارف تكلم الملك بتاعك
اخويا يبت حد تاني غيرك. روبرت why do you continue to pretend؟ اللي ما بطل بقى التظاهر ده. we all know who you are. احنا عارفين انت مين. راسندل but you cannot say that in public. تقدرش تقول قدام الناس. تقدر؟ can you؟ شوف. because then people would know you have kidnapped the real king. الناس هتعرف الجلد الذنب اللي ارتكبتوه ان انتوا كيلد جوزيف واختطفتوا الملك. You know the game is not finished yet and until it is I'll choose my own name. So what is the message؟ شو بقول له؟ The game is not finished. الجيم ما خلص، وطالما ما خلص انا اختار اسمي، انا الكينج. هات رسالتك. روبرت The Duke offers more than I would. شفت؟ كأنه بيدفع من جيبه. مايكل بيعرض عليك حاجة أكتر من اللي أنا عايزها. He offers you a safe journey to the border. هنوصلك للحدود لبلدكم بأمان. And a million gold pieces. ومليون gold pieces. سعره اترفع لأنه سبق جدارته. راسندل طب tell the Duke that I refuse his generous offer. مش موافق. بالمناسبة how is the prisoner by the way؟ أخبار السجين إيه؟ مين السجين؟ the real king. روبرت he's still alive. عايش. راسندل good now go from here while you can. يلا بقى امشي من هنا. طبعا روبرت مش عاوز يمشي كده، عاوز يعلم على راسندل. بص كده او يخلص من الموضوع. While he was leaving he asked راسندل to shake hands. ولسه بيركب الحصان راح راجع. انا عاوز اسلم عليك يا راسندل. وراسندل بغباء بسذاجة بيسلم عليه. He stepped nearer and stabbed him in the shoulder and rode off fast. اهلا وراح طعنه بالسكينة في الشولدر في الكتف وجري. He wasn't badly hurt and slept in bed in 4 hours. راسندل ما اتصابش لكن كان زعلان انه اتضحك عليه. Fritz was beside him. فريتز قضى الليلة معاه كام ساعة كده بيطبب الجرح بتاعه. He told Rasendel that the doctor says he will be okay. تلاش الإصابة الحمد لله خفيفة. He told him that Johan knew that if Michael's plan he told him that the girl brought Johan who was very happy to help the king. البنت يا عمي خطتك نجحت، جابت جوهان. يبقى جوهان جه، يبقى عاوز يساعد راسندل. تعال نعرف جوهان عاوز يساعد راسندل ليه. He told him that Johan knew that if Michael's plan was successful أشوف لو خطة مايكل نجحت وبقى الكينج he would be in trouble as he knew too much. راسندل بيسمع الكلام من فريتز وبيحسبه كويس. بيقول لك جوهان عارف وفاهم ان لو مايكل بقى الكينج هيقتل جوهان ويخلص منه. ليه؟ ده حته سيرفنت همسك له زله؟ لا اخلص منه. فجوهان فاهم لانه عنده انفورميشن معلومات كتير. راسندل realized that Johan was wicked. لما نزل راسندل ويقابل جوهان عرف انه انسان ويك ضعيف. not weak مش شرير. Johan said that he worked for Michael because he was afraid of him. أنا اشتغلت مع مايكل علشان خايف منه. هو راجل قوي ذو نفوذ ذو بطش. And was happy to tell Michael's secrets. وأنا عندي استعداد أقول لكم كل حاجة عن مايكل. Johan reveals secrets. جوهان بقى بيقول الأسرار. الحتة دي مهمة جدا. جوهان بيوصف خطة مايكل. جوهان there are 2 small rooms inside the castle which can only be reached by the drawbridge. احنا متفقين عندنا كام أوضة؟ أوضتين ورا بعض
في الكاسل، ومحدش يقدر يوصل للقلعه الا بالدرو بريدج، الكوبري اللي جاي من المنشا من القصر. يبقى تخش القصر الاول وبعدين الكوبري وبعدين الكاسل. The rooms were cut into the rock below the ground. الأوض منحوتة في الصخور كده من تحت الأرض. One room has no windows. واحدة ما فيهاش شبابيك. طب بتنور ازاي؟ بالكاندلز، الشمع. So it always lit by candles اهو. Behind it is a second room with a small window where the king is kept in chains. الأوضة الأولى فيها كاندلز، شمع، فيها حراس. الأوضة الثانية فيها الكينج ومنورة، فيها ويندو، شباك. From the window a large stone pipe led down to the castle moat. من الشباك في بايب ماسورة نازلة على الموت. الموت الخندق اللي فيه مية. طب وايه فايدة البايب الماسورة؟ تعال نشوف. The first room is guarded by 3 of the 6 men. 3 بيحرسوا الأوضة الأولى. احنا مش محتاجين نحرس الأوضة الثانية. خلاص. طالما الأوضة الأولى في حراسة، الثانية خلاص ما فيش مشاكل. If people attack the first room and about to be taken. لو حضراتكم حاولتوا تهاجموا الأوضة الأولى وحسوا إن الأوضة الأولى هيحصل عليها كنترول، يبقى الأوضة الثانية كمان هيحرروا الملك. إيه اللي هيحصل؟ Ditcher should kill the king and throw the body into the pipe. Ditcher دي بسرعة هيخش الأوضة الثانية ويقفل على الباب، وبعدين kill the king، وبعدين يرمي الجثة من البايب. الجثة بالسلاسل. هل الجثة الملك هتطفو؟ تبقى في القاع في الأسفل. The way of the chains will keep it under the water. Then Ditcher will escape from the pipe. بعد كده يرمي نفسه من البايب الماسورة and swim with the other across the moat. ويقعد يعوم ويخرج الناحية الثانية. The duke's horses will take them to safety, so anyone will search the castle will find nothing. يبقى كل اللي هيخرج من البايب الماسورة سوام ويعوم يعدي الناحية الثانية ويلاقي الهورسز حصينة من رجالة مايكل ويخرج بعيد. يبقى أي حد هيخش الأوضة، فين الكينج؟ نو كينج، مفيش كينج، ما حدش عارف مكانه. اتفقنا؟ طب بص بقى، راسندل بيسأل طب what if many men attack the castle؟ طب لو ناس كتير هجمت على القلعة ايه اللي هيحصل؟ بص يا جوهان، they have another plan. نفس الخطة بس بطريقة تانية. If the castle is attacked by a large group of soldiers, they will do the same thing. هنعمل نفس الشيء. But one of the 6 men will take the king's place. بعد ما نقتل الملك والعساكر تقفز تنط من البايب ويقوموا يخرجوا بره، هيسيبوا واحد من رجاله المايكل الستة محبوس في التشينز، في السلاسل. ليه؟ لأن اللي جاي عارف مين اللي جوه؟ صديق الملك. فهيطلعوا مايكل ريسند الكذاب. أنت قلت إن صديقي ده واحد من رجالتنا. طب هيبرروا بإيه إن واحد من رجالتنا؟ So Michael will say he is only keeping one of the 6 men as a prisoner as he has been rude to Antoinette. لأن واحد من رجالتي ضايق أنطوانيت فحبسته. سابت أنجرلي سيز، وسابت بكل كده اتضايق اتلخبط زعلان. It is a clever plan. يخرب بيته جاب الخطة دي منين؟ If they attack the castle quietly and secretly or openly with a great army. لو هاجمنا القلعة من غير ما حد يعرف أو هاجمنا بالجيش، في كلتا الحالتين the king will be dead. الملك هيموت. وراح موجه كلامه لراسندل. يا راسندل I think that time next year، السنة الجاية في نفس الوقت ده you will still be the king. كده كده هتبقى ملك. يعني يلا بينا نرجع، مش هنعمل حاجة. تعالى بقى نشوف راسندل بيسأل جوهان سؤال. Does the king know about Michael's plan؟ طب الملك عارف الخطة دي؟
جوهان yes. And so does my brother Max. وكمان أخويا ماكس. That he helped to put up the pipe to the prison window. ده هو كمان اللي مساعد في تركيب البايب الماسورة. It's not easy to sleep in the castle because no one feels safe. تعرف يا راسندل، طول ما انت قاعد في القلعة انت خايف مش عارف تنام. ليه؟ كل اللي موجود في القلعة بص كده اهو everyone in it is a criminal. كل واحد في القلعة دي مجرم قاتل عمل حاجة غلط ما عدا except the king. راسندل thank you جوهان. You can go back. ارجع. If anyone asks you if there is a prisoner in the castle, لو حد قال لك في حد مسجون في القلعة say yes. say there is. قول but you don't know who. اوعى تقول لحد مين. We can help you if you keep your promises. هنساعدك لو حافظت على وعدك معانا ومشيت معانا. Otherwise وإلا you'll never be safe again. خلاص عمرك ما هتشعر بالأمان. سبت. So what are we going to do now? بيكلم راسندل. ايه راسندل الموقف تعقد هنعمل ايه؟ بص راسندل بيهرج. راسندل there are two ways in which the king can come out of Zenda alive. في طريقتين ننقذ بيهم الملك. One is if we have a miracle. لو ربنا بعت لنا معجزة من السماء. And the other ودي بقى اللي هيلعب عليها راسندل. If one of the duke's men betrays him. لو حد من رجالة مايكل ايه خانه بقى جاسوس لينا. نهاية chapter 6. تعالى بقى ناخدها سين وجيم ونشوفكم المرة الجاية.